بتصحى تلاقي نفسها واقعة في غابة، مش عارفة تطير كويس ولا تعرف تاكل. زيلين أميرة مملكة ريون في أصعب تحدي في حياتها، هتنقذ نفسها ولا هتنقذ المملكة؟ المنهو دي مش هتقدر توقف مشاهدتها. شوف معانا الحلقة الأولى، بس قبل طبعا ما تبتدوا ما تنسوش اللايك، ويلا عايزة الكل يصلي على النبي في التعليقات. كان يا مكان من زمان كان في شخص دمه لونه ذهب، والدم ده كان فيه قوة خارقة بتحمي حياة كل اللي عايشين على الأرض. عاش ومات في نهر فيشن. أيوة، نهر فيشن ده كان بيعدي قدام قريتنا، وعشان الدم الذهب ده لسه موجود في المية، النهر ده كان فيه طمي ذهب من أساطير مملكة ريون الأساسية. كان فيه إمبراطورية ذهب متكبرة نتيجة طمع أول ملك لسيل، وكان بسبب كده كان سقوط المملكة والعاصمة في حرب الشايدق اتمحوا تماما في الحرب. البنت كانت بتفكر إنها لازم إن أنا أعيش. البنت دي كانت الأميرة الثامنة لمملكة ريون، وهي كانت زيلين، وكانت بتقول إن إحنا 11 أمير وأميرة بما فيهم أنا، عندنا الدم الملكي، وعشان تستمر السلالة لازم أكبر عدد ممكن من العيلة الملكية يعيش، حتى لو اتحبس أكتر من نصنا أو متنا بعد ما نتفرق. لو حتى واحد فينا بس عاش كانت المملكة دي هتكمل، خاصة لو واحد من الإخوات الكبار اللي اتدربوا على الحكم عاش. بعد كده ممكن يعيدوا بناء ريون من تاني، وعشان يحققوا كده أنا و3 من إخواتي الصغيرين هنكون الضحية. اسم الأميرة الأولى كان ليانسي، والأميرة التانية ديرا. في الحرب دي قائد العدو أمر الجنود يأسرهم، وأخوها قال لها انتبهي العدو هيهجم على الأميرات. اللي حصل إن في الهجوم ده سهم جرح حصان الأميرة وهي وقعت. الأميرة حاولت تقوم وكانت بتفكر وتقول إن الوجع ده مش حاجة، أنا عايزة أعيش. قضيت 22 سنة بتعامل مع إخواتي من أبي، وأنا حريصة عشان أعيش، مش هموت كده، لازم أقوم ولازم أهرب. في اللحظة دي جندي غطى وش الأميرة، هي طلبت منه أنا بتوسلك وعايزة أعيش. بعد كده أول ما الأميرة فاقت فكرت أنا نمت قد إيه؟ لأ، أنا كنت مغمى عليا قد إيه؟ افتكرت أنا اتجرحت وأنا بتجر من مكان ما، يبدو إن الوضع كده بيتحسن، أنا بتنفس هوا نظيف وجو شديد من الإشراق والدفء. استغربت وقالت إيه نوع السجن اللي بره ده؟ هيعملوا إيه لو هربت؟ ده أنا في غابة، ما عنديش فكرة أنا فين. هل هيكون في مشكلة لو بعدت عن حدود رومونت؟ الجنود بتوعنا هيصعب عليهم يلاقوني. وبعدين شافت إيديها واتصدمت، إيدي، وما صدقتش وعايزة تفرك عينيها. إيه ده؟ هو أنا لسه نايمة ولا إيه؟ استناني، ليه ما قدرتش أفرك عيني؟ إيه ده؟ إيه اللي أنا بعمله؟ طيب هو أنا عصفورة ولا صقر دلوقتي؟ حاجة زي دي مستحيل تحصل. فكرت هو ده حلم؟ ده مش حلم. الأميرة فضلت تصوت وتقول رديلي حياتي تاني. في اللحظة دي جندي جه هناك وقال إيه اللي حصلك؟ الأميرة اندهشت وفكرت شخص. الجندي سأل الصقر وقال لها أنت متأذية؟ أعمل لك تقرير؟ الأميرة فكرت وقالت تقرير. الجندي قال إيه اللي حصلك وفتح باب القفص وحاول يمسك الصقر، والأميرة فكرت وقالت دي فرصة. فجأة الصقر هجم على الجندي وأصابه. الأميرة طارت بره وهي بتهتف الحريقة، كانت مبسوطة وقالت نجحت وهربت. فكرت إزاي يعني الطعم موهبي إزاي؟ وبعدين ضحكت وفكرت أنا برضو إنسانة. حاولت تقعد على غصن الشجرة، وفجأة الغصن اتكسر ووقعت على الأرض. سنجاب كان قاعد على نفس الغصن. السنجاب بص للصقر. الأميرة وهي صقر زعلت وقالت انت بتتفرج على ايه؟ مين شكله أقوى من السنجاب؟ وبعدين الصقر الأميرة حاولت تزعق للسنجاب وقالت له استنى، أنا مش صقر تصطادني. فكرت الأميرة وقالت أنا متأكدة إن في مراية في جيبي. مش معقول، هو أنا لابسة؟ كنت ناسية، المفروض ألاقي بركة مية على الأقل. وبعدين الصقر الأميرة شافت علم ريون وقالت إن ده علم ريون وإنسان. قلقت وفكرت هو مات. الأميرة وهي صقر كده قعدت على كتف الجندي وقالت لو ده جندي من جيشنا يبقى غالبا ده رسول من ريون، غالبا كان رايح لمعسكر حلفائنا بجواب سري. لو عايز أعرف أحوال ريون وجسمي محتاجة الجواب ده. وبعدين الصقر الأميرة لقت الجواب السري، فحصت نبض قلب الجندي وقالت إن قلبه بيدق بشكل إصابته شديدة جدا، لو سبته كده هيموت، لازم أنقذه. حتى لو القلعة دي احتلت يبقى أكيد لسه في جنود فضلوا في ريون، هنشوف شوية برا. مش معقول مش هعرف العلم الأصفر اللي عارفاه من 20 سنة وأنا أميرة ريون.
الصقر الأميرة طارت تجاه معسكر جنود ريون وقالت جيش ريون لسه موجود، لازم أسرع شوية وأنقذ الجندي ده. الصقر الأميرة شافت قائد جيوش ريون وفكرت استناني خليك واقف، بعدين فكرت ازاي تقف تاني. الصقر الأميرة طار تجاه القائد والقائد كان جاي من الناحية التانية، قلقت وفكرت لا هتصدم بيه. أول ما القائد شاف الصقر الأميرة فكرت في جراندر، ده بيستعملوه العصافير الاغتيال. القائد مسك الصقر بقوة. الصقر الأميرة فكرت أن مش عارفة أتنفس، أفكر إن كده هموت في المعسكر المتحالف اللي لقيته أخيرا ده. أنا بحس إني مظلومة، أنا أميرة. الصقر الأميرة حاولت تقول للقائد. في اللحظة دي جندي تاني جه هناك وقال للقائد سيادة البطل في الهال استنى ثانية، أرجوك استنى. القائد سأل الجندي إيه المشكلة؟ الراجل رد عليه وقال له العصفورة دي من معسكرنا. سيادة القائد قال العصفورة دي حاولت تهجم عليا. الجندي قلق وفكر ليه لازم تكون سيادة البطل في الهال؟ ليه من بين كل الناس؟ بعدين الجندي رد على القائد وقال له أنا مش متأكد ليه عملت كده. الجندي كمل للقائد وقال بس كان في تقرير بيقول إن في صقر ضاع من ساعات. القائد رد عليه وقال له كانت بتقتحمني، لو ما كنتش مسكتها كانت هتقطع رقبتي. بعدين القائد مسك الصقر الأميرة من رجليها وقال يبدو إنها رسول المعسكر ده. الصقر الأميرة بدأت تصوت. بعد كده الجندي قال للقائد بس سيادة فالهال هو يمكن للقائد اللي شاف الجواب السري في مخلب الصقر وقال ده جواب سري. بعدين القائد أمر مساعده اللي اسمه سيرلوك روح اتفحص صوت خلية النحلة على المسار الرابع عشان تتأكد إذا كان في جنود العدو وصلوا. السيرلوك رد عليه وقال له حاضر، وبعدين القائد أمره وقال له بعت لي المسؤول عن صقور الرسائل. السيرلوك رد عليه وقال له حاضر يا سيادة القائد. الصقر الأميرة كانت زعلانة وفكرت الدم بيوصل لمخي، ليه لازم أهجم على شخص عشان في منصب عالي؟ قالوا إن القائد العام استناني. القائد العام لجيوش ريون وأقوى الشخصيات في الجيوش الثلاثة وقت الحرب رئيس ريون اسمه القائد العام للجيوش الثلاثة. يبقى الشخص ده لو هو مش في الهال دلوقتي، لو عايزة أعيش في الموقف ده لازم أتظاهر إني متأذية، لأ أتظاهر إني ميتة. القائد بص للصقر ده وقال له إيه الشك ده؟ في اللحظة دي جندي تاني جه وقال بصوت عالي سيادة القائد أنا جيت من الكلية الكبرى الثالثة، كنت حضرتك طلبتني ليه؟ القائد سأل الجندي وقال له الصقر ده أنت متأكد إن الصقر ده هرب من معسكرنا؟ شوفها كده كويس. الجندي مسك الصقر الأميرة وقال هي فعلا الصقر ده هرب من معسكرنا من ساعات، كانت مضطربة الصبح فظنيت إنها متأذية من حتة لكنها هربت وأنا بتفحصها. الصقر الأميرة قفلت عينيها وفكرت ده الجندي اللي أنا خدشته. القائد قال له طيب لو كده هي طارت. الجندي رد عليه وقال له هي قدرت على الطيران لكننا ما خلصناش تدريبها لسه، فما كناش لسه استعملناها كصقر الرسول للرسايل. النهارده غالبا أول مرة تطير بره. بعدين الجندي فكر وقال مدهش إنها حتى رجعت للمعسكر أصلا. بعد كده القائد قال له طيب انت بتقول ان هجومها عليا كان حادثة. الجندي رد عليه وقال له اظن كده يا سيادة القائد. تمام تقدر تروح. الجندي رد عليه وقال له حاضر. الصقر الأميرة كانت مبسوطة وفكرت انا عشت. بعدين القائد قال تاني للجندي اسيب الصقر ده ولا ايه؟ فقال له استناني، الصقر معاه جواب سري محتاج اعرف القصة كلها فسيبها وامشي. الجندي قلق وفكر وقال بس هي مش مشكلة حالتها كويسة. القائد سأله هي ميتة؟ أول ما الجندي سمع كده اتسرع ورد عليه وقال له لا مش ميتة. الصقر الأميرة فتحت عينيها وقالت استناني. الجندي رد على القائد اتفرج هنا لسه عايشة. بعد كده القائد أمر الجندي اربط الصقر ده قدام مقري عشان ما يقدرش يهرب. بعدين القائد سأل السلوك لو كانت دي حادثة من العدو كان لازم نكون سمعنا الخبر من خلية النحل اللي جاء من الصقور الهاربة من ناحيتنا. مش معقول ان صقر لسه ما اتدربش يعرف يفرق بين الحليف والعدو. السيرلوك رد عليه وقال له يمكن رسول الفرسان الرابع لقى الصقر الرسول بتاعنا وخلاها توصل الجواب السري. القائد فكر وقال كلامك مش مقنع، الجواب السري ممكن يكون مزيف، العدو يمكن عذب رسولنا وعارف يكتب جواب سري ولفق ده. لوك سأل القائد سيادتك ايه اللي بتشك فيه؟ شفت الجواب السري؟ القائد رد عليه ايوه بس مفيش أي محتوى بيطلب إمدادات، لو كان في مأزق كان عمل إشارة يطلب دعم وكتب إحداثياته، لكن يمكن ما كانش أرسل من العدو. لو كده الحقيقة إحنا رجعنا للنقطة الأولى تاني
رسولنا إحنا راح فين وإزاي الصقر ده اللي لسه ما اتدربش جه وسلمني جواب السري مباشرة؟ غريبة قوي. نسميه إيه؟ نسميه صدفة؟ السيرلوك رد عليه وقال له يبقى إيه الحل يا سيادة القائد؟ السيرلوك راح للحتة اللي مربوط فيها الصقر الأميرة. أول ما السيرلوك شاف الصقر الأميرة حس إن الصقر عايز يقول حاجة. في اللحظة دي الصقر الأميرة حاولت تقول حاجة عشان الأميرة عارفة كل اللي حصل. بعد شوية الصقر الأميرة فكرت فهمني. بعد كده السيرلوك رجع والقائد سأله إيه اللي هناك. الصقر الأميرة فكرت وقالت بسرعة قول له إن الجندي الرسول وقع عيان زي ما وضحت لك. السيرلوك رد على القائد اتفرجت على العصفورة شوية. سأله في حاجة مجروحة يا سيرلوك؟ لوك رد عليه وقال له لا ما اعتقدش كده. بعد كده القائد وقف شايف طيور الأميرة في المعسكر. الأميرة وطيورها حاولت تقول لهم إن أنا أميرة البلد دي. هتجنن لكن قلبي فضل يدق كتير جدا. القائد قال لوك مش عارفين على يقين لكن ابعت الرسل يبحثوا وما تبعدش عن المنطقة دي أكيد. ما اعتقدش إنك كنت بتقول كده. وبعدين القائد راح بره المعسكر والصقر الأميرة كانت زعلانة وفكرت إيه اللي أنا اديت له معلومات وهو يقول لي يا مجنونة. الأميرة الطائرة كانت غضبانة وفكرت صعب تتقبل إني طائر دلوقتي لكن مفيش فايدة من إن الواحدة تتجنن هنا. مش عايزة يطردوني من المعسكر. أنا تعبت عشان أوصل لهم وهم فاكريني مجنونة وما بعرفش اصطاد برضه. يلا ما نفكرش في الموضوع ده تاني. بالمناسبة لما كنت أميرة ما كانش مسموح لي أعمل اللي أنا عايزاه كده لكن بعد ما بقيت طائر بقيت أقدر أعبر عن مشاعري. بعد شوية لوك جه هناك وسأل الأميرة الطائرة انت جعانة؟ الأميرة الصقر فكرت هاكل. طيب أظن إني جعانة فعلا. عموما لما الأميرة شافت الأكل بدأت تصوت لأن كان في جرذان في الأكل. كانت زعلانة جدا وغضبانة. لوك سأل الأميرة الصقر هو ده مش عاجبك؟ أنا متأكد إن ده انت بتاكليه. كانت زعلانة وفكرت طبعا مش عاجبني أنا بني آدم. روح خده من قدامي. بعد كده لوك سأل الأميرة الصقر وقال لها طب عايزة تاكلي دي؟ كانت على وشك إنها خلاص تتجنن وفكرت إيه ده؟ لوك وراها ضفادع. الأميرة الصقر تاني بدأت تصوت. الأميرة الصقر قالت روح بيها روح بيها. لوك رد عليها وقال لها قالوا لي إنهم بياكلوا ضفادع.